السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل فطائر البيدة، فطائر تركية طيبة جدا بحشوة اللحمة المفرومة، لحمة مفرومة مع جبنة وجبنة بيضة مع بقدونس وجبنة الموتزاريلا. نبدأ ب4 أكواب دقيق منخول، بدنا نضيفلن 1.5 ملعقة صغار خميرة فورية وملعقتين صغار سكر. المكونات والوصفة بالتفصيل موجودة بصندوق الوصف أسفل الفيديو. بنبدأ بخلط المكونات سوا ومنبلش نضيفلن 1.25 كوب مي دافي بالتدريج أو حسب الحاجة الكمية اللي بنحتاج لها لنعجن. منلم العجينة أول شي قبل ما نبلش نعجن بإيدينا، وفينا حسب الرغبة دغري منبلش بإيدينا ما مشكلة. منضيف باقي كمية المي مع رشة ملح ومنبلش بالعجن. نعجن بهيدا الشكل حتى نحصل على عجينة لينة 5 دقايق على الأقل، ما لازم أقل من 5 دقايق كرمال تطلع معنا العجينة حلوة ولينة. العجينة مكوناتها بسيطة وما فيها مكونات زايدة، فبدنا نعتمد على العجن تنحصل على قوام لين للعجينة. بس نخلص عجن منكورها بهيدا الشكل، مننقلها على وعاء بقلبه زيت ومنغلف العجينة على الجهتين بالزيت. منسكر على الوعاء بورق النايلون ومنرجع منحط منشفة أو أي قماشة نظيفة عنا إياها ونتركها حتى تتخمر. نترك العجينة تتخمر 2 ساعات أو حتى يتضاعف حجمها. لحشوة اللحمة بدنا 200 جرام لحمة مفرومة ناعم، بدنا نقليها بشوية زيت حتى تاخد شوية لون. والفطائر ما كلهم باللحمة، إذا بدكم تعملوا عدد فطائر لحمة أكتر بتزيدوا كمية اللحمة. ومنضيف عليهم بصلة صغيرة ونص فليفلة خضرة مفرومين ناعم ومنقلبهم شوي. وبدنا نضيف عليهم كمان بندورة، حبة بندورة أو طماطم مقشرة ومفرومة ناعم وكمان منقلبها. منغطي على المقلاية 5 دقايق على نار متوسطة حتى تدبل المكونات عنا. منضيف عليهم نص ملعقة صغيرة فلفل أسود ونص ملعقة صغيرة كمون وملح حسب الرغبة. وبدنا ملعقة صغيرة مليانة معجون طماطم. منقلب المكونات ومنتركن شوية على النار، ما بدنا يكون في سوائل بالحشوة تضلها ناشفة ومنيحة على العجينة. وآخر شي منضيف بقدونس حسب الرغبة. وفيكن تستعملوا أي حشوة لحمة مفرومة أو أي نوع حشوة انتو بترغبوه، ما نكون مقيدين بنوع معين، بدنا إياه يدفى قبل ما نحطه على العجينة. ونوع الحشوة التاني هو 200 جرام جبنة بيضة، منضيف شوية بقدونس عليهم ومنحرك حتى نوصل للشكل اللي نحنا بدنا إياه. إذا لازم لنا بقدونس أكتر منضيف شوي. و300 جرام جبنة موتزاريلا، فيكن تستعملوا أي نوع جبنة انتو بدكن إياه، وخلطة أجبان كمان إذا انتو بدكن. وهي العجينة بعد ما تضاعف حجمها عنا، شوفوا شو حجمها حلو وقوامها كمان حلو. بدنا نفرغ الهواء منها وبدنا نعجنها شوي. العجينة قوامها كتير حلو والشغل سهل فيها، بس أهم شي نضلنا مغطيين عليها. الأجزاء اللي ما عم نشتغل فيها منغطي عليها كرمال ما تيبس وتصير قاسية معنا. منرش طحين على الرخامة أو على أي سطح انتو بدكم تشتغلوا عليه، ومنمد العجينة بهيدا الشكل بإيدينا حتى نقطعها حسب الحجم اللي انتو بدكم تعملوا فيه الفطائر. بتقطعوا العدد اللي انتو بدكم اياه، وبعد ما نقطعهم منكور بشكل بسيط كرمال بعدين دغري نمد بشكل سهل. بس نخلص تكويرهم، اذا حسينا في اجزاء اكبر من اجزاء تانية منشيل منها بهيدا الشكل ليصير عنا كرة زيادة. وهيدي الكرة السابعة اللي عنا اياها، وهلأ بدنا نبلش بالمد. منمد العجينة بشكل طولي حتى تصير عنا بشكل طولي مثل القوارب لنقدر نحشيها ونلفها من الأطراف. فيكن تتحكموا بسمكتها وبطولها، تكون سميكة أو تكون رقيقة حسب انتو كيف بتحبوها. وبتضيفوا طحين حسب الحاجة خلال المد، وآخر شي متأكد انها متساوية بالسماكة تاعيتها. ندهن صينية الفرن اللي حنستعملها بشوية زيت ومنبلش نحط الحشوات بهيدا الشكل. منسكر الأطراف بهيدا الشكل ومنتأكد انه تهدت ما تفتح معنا. بعدين نضغط عليها شوي بإيدينا وعلى الأطراف منتأكد انها سكرت بشكل منيح.
منكمل على كل الفطاير بهيدا الشكل، منحشيهم ومنلفهم بالأطراف، ودعموا الحشوة كمان، الحشوة المدعومة بتطلع كتير طيبة فيها. قبل ما نفوتهم على الفرن ندهن الأطراف بزيت الزيتون حتى ياخدوا عنا لون حلو. وهيك لكل الكمية اللي نحنا عنا اياها، هون عندي لحمة مفرومة مع جبنة وجبنة بيضة مع بقدونس. والصينية اللي ما كتير بتريحكن كتلزيق وكعجين، بتحطوا عليها ورقة زبدة وبتدهنوا ورقة زبدة بشوية زيت وبتحطوا العجين. بدنا نحمي الفرن بشكل كتير منيح على درجة حرارة 200 مئوية، النار من تحت، تاخد معنا 15 دقيقة بالفرن. لازم الفرن يكون محمى كتير منيح حتى نحصل على عجينة منيحة ومش قاسية. وهيدي الفطاير صارت جاهزة عنا، فعلا كتير مميزة وكتير حلوة على السفرة، خاصة إذا جاي عندكم ضيوف. طيبة كتير كتير مع لبن العيران البارد. وهون الحشوات بالترتيب: من قدام حشوة اللحمة مع الجبنة، وراها حشوة جبنة بيضة مع بقدونس، وراها جبنة سادة موتزاريلا. بس تنوع الحشوات بتصير عندكم الألوان كتير حلوة على السفرة. إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو، بتمنى تطبقوا الوصفة، كتير طيبة وكتير لذيذة، وتعطوني رأيكم فيها. إذا عجبكم الفيديو ما تنسوا السبسكرايب، تضغطوا على زر الجرس ليوصلكم كل جديد. صحتين وهنا.